جيت بمشلحي وشفتك حمام الصيد، الكتلتك خاسرك والعفتك تعير. يعني هذا شنو نسميه؟ حقد؟ الصبر امتلئ، شنو نسميه؟ نار اكبر بوجهك لو تدلني. مثلا اكو شاعر يقول لك انا المهم اصير نجم. بريك هاي صحيحه؟ تخبل، كلش فرحان بها الصراحة. ايش قد تعطيهم من 10؟ يعني 9 10. يعني المجتمع كله يختصر بشخص واحد. يلي تقطر النشد وانا على راق الموت اكثر من علاج انشد على اخبارك. حجل من كنت احط للزاجل من يروح، ردت اختبرك من الماسخ الشايل. احنا متفقين على انه المثمر يرمى بحجر. من تمشي تشردوه وغالي عليك السعر وتقول له عندي شغل بس افرغ ارجع لك.